7 سلالات كلاب من صنع الإنسان. 7. الباندونغ. قام الطبيب البيطري الأمريكي جونسون فورد بإعادة إحياء مصطلح الباندونغ مجددا بعد أن اختفى تماما منذ وقت طويل، حيث قام هذا الطبيب بتهجين عدة سلالات معا من أجل إعادة تلك السلالات القديمة، حيث قام بتهجين كلب بيتبول مع الماستيف الإنجليزي والماستيف النابليوني، وكانت النتيجة مذهلة بالطبع، وقد أثارت هذه السلالة الجديدة إعجاب العديد من مربي الكلاب، ولا تزال تربيته منتشرة منذ ذلك الوقت. 6. الماستيف النابليوني. ينحدر كلب الماستيف النابليوني من سلالة كلاب الموروسو الرومانية القديمة، ويعود أصله إلى شبه جزيرة سالنتين الإيطالية. وعلى الرغم من انقراض تلك السلالة في جميع أنحاء القارة الأوروبية، إلا أنها لا تزال تربيتها منتشرة في إيطاليا على الرغم من تهديدات الحروب، كما أنه يتم تدريبها للصراع ضد الأسود والدببة والنمور، بالإضافة إلى استخدامها قديما في حالة الحروب. 5. الدوغ الأرجنتيني. يعود أصل تلك السلالة إلى الأرجنتين، وتعتبر هجينا بين كلاب البوكسر والبيتبول، ومن قام بهذا التهجين لأول مرة كان الطبيب البيطري الأرجنتيني أنطونيو مارتينيز، الذي كان يسعى للحصول على كلب مناسب لعمليات الصيد الكبرى داخل الأرجنتين، ولهذا قرر أن ينتج كلب صيد بارع يمتلك أفضل صفات كلب الصيد القرطبي، لكن بأبعاد وبنية جسدية أكثر قوة. 4. دوبرمان. للحصول على تلك السلالة الجديدة تم تهجينها من خلال سلالات مختلفة من الكلاب البانشر الألماني وروتفايلر وكلب السلوق الإيطالي والوايمري والبوينتر الألماني ومانشستر تيرير، وكانت تستخدم تلك السلالة قديما بهدف حماية صاحبه من اللصوص ومن محصلي الضرائب، ويتميز هذا الكلب بقوته الشديدة وبخطورته نظرا لما يمتلكه من خصائص جسدية فائقة. 3. كلب جزر الكناري. تنحدر سلالة هذا الكلب من فصيلة كلاب الماغوريرو القديمة التي كانت تتواجد بجزيرة الكناري قبل الاستعمار الإسباني، حيث يمتلك هذا الكلب نفس الجينات الوراثية لكلاب الماغوريرو التي تعود أصولها لتلك الجزر، ويمتلك أيضا بعض الجينات الوراثية من كلاب المولوسول الإنجليزية. أصبحت تعرف كلاب الكناري أيضا بكلاب أستي دوغو، وقد أصبحت تربيته منتشرة الآن في جميع أنحاء العالم، فهو من أقوى وأخطر الكلاب المتواجدة حاليا في إسبانيا والعديد من الدول الأخرى. 2. بيتبول تيرر. أما تلك السلالة فهي نتيجة عملية تهجين بين سلالة كلاب البيتبول وبين التيرر الإنجليزي، وكانت تستخدم تلك الكلاب قديما في الحروب والمعارك حتى تم حظر تربيتها عام 1976، لكنها عادت تستخدم حاليا كحيوانات أليفة وفي المسابقات الشعبية، لكن لا يزال يتم تربيتها بشكل سري نظرا لكونها من أفضل سلالات الكلاب التي تستخدم في المعارك والحروب، ويتركز تربيته بشكل رئيسي على تحسين شخصيته وأدائه الوظيفي. 1. كلب كاني كوروسو. تنحدر سلالة هذا الكلب مباشرة من سلالة كلاب الموروسو الرومانية القديمة التي كانت تتواجد قديما في روما، ويتميز بكونه قويا ورادعا وشجاعا، وكانت تستخدم قديما في الحروب بهدف الدفاع، وكان يستخدمه الإيطاليون في الماضي بهدف صيد الخنازير البرية ولحراسة المزارع والحقول، فكان يقوم بالتحذير عن أي شيء غريب يحدث بالمزرعة، كما أنه لا يثق بسرعة بالغرباء. إذا أعجبكم الفيديو فلا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم منا كل ما هو جديد. شكرا للمتابعة.